مساء الخير. درتي سباغيتي. اختي واش راكم؟ هذا وين دخلت؟ اهلا، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. بوليا وراه le lien، انا بارطاجيت le lien وراح. وين رحت؟ اسمعوا السلام. جربت ال flan crème caramel، crème caramel جربتو ال crème caramel. سلام ça va؟ والله غير الحمد لله. وانتوما؟ جربت ال flan خرج لي روعه. بصحتكم عمري. شتي كي ديري ثلاثة يسمى ما ديريهمش كاع، كاع يديروهم بيض complet. هادي نهربها، هادي جبتها غير على جال يوتيوب وهي مخليتها رمضان. اباوي شبعتنا هضره البارحة القارص يا اختي، رحت جبت لها القارص، شبعتنا هضره على القارص اختي، رحت جبت لها القارص. فازو ميمي ah super, j'ai un peu de temps pour te regarder. هيا bien، هيا bien ميمي، هيا bien eh bien ميمي. شريت هادوما، شريتهم هادوما مخيرين كاع للشعر، كيكون شعركم المزيت. وراكي اليوم خرجت قلشت روحي شوية، الاخرين من هيكا. جبت هادوما المخيرين كاع يديك للشعر، وجبت les shampoings لوليدي مازال لي نستعملو تاع les bébés، صحيح هاي اللي رجع. جبت له هذا parce que فيه اركان، هو تاع هذا تاع الاولاد. شوفوا الرجال زعما هنا الدراري دايرين لهم ال lion، وهنا دايرين ال rose هكذا تاع نسا. انا جبت له هكذا وجبت له هكذا، هذا parce que فيه الزيت تاع اركان مليح بزاف للشعر باش يخلي لي شعر وليدي lisse. وهذا bien sûr مليح بزاف للوش. chaque fois نخرج لقيتهم في بوتسا منقصين لهم، راهم دايرينهم. هو يتباع 675، انا شريته اليوم لقيت غير les affaires، لقيتو 350، رجعوه من 7 pound، 7 pound. Alors ديت زوج. عندي تاع waterproof ال bleu، عندي هذا تاع كيفاش ماء الورد، جبت هذا تاع الماء الورد اليوم نسيه. alors تفتفنا هكذا شوية وجينا. انا درت la crème caramel، بصحتكم الوصفة هاي لتحت اختي، بصحتكم. انا غدوه ان شاء الله نديرها مع ال plat تاع لولو غدوه اللي راح نديره لكم ثاني، نبوستيو لكم نهار الاثنين ان شاء الله. نخلو ال crème caramel شوية يخدم، après نشوفو. واش رايكم البنات؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. كيف صحتكم؟ ان شاء الله تكونوا bien. والله العظيم غير عيطت لي من الخدمه، قالت لي اني حابة ناكل هذاك السباكيتي. واش قالت لي؟ ورحمة الحاج ابراهيم قالت لي ديريه من قلبك. اختي ما فهمتش انا من موفا ندير هذيك تاع ديريه من قلبك، وسوستني اختي، فهمت؟ شوفوا المعينات toujours، المعينات حاضرين toujours toujours اختي toujours. bon دوك تشوفوا ميمتي كيفاش دير السباكيتي تاعها. après تعد تكون عضت هاك بعدا، لا ناضت دارتو بالعضان، لا دارتو بالعضان الحاجة جميله. غير بعدو دعوا لها شوية بالخير، ادعوا لها، تحق دعاوي الخير بزاف ميمتي، الله يصبرها ان شاء الله. ادعوا لها بالخير، ادعوا لها، ادعوا لميمتي بالخير، ادعوا لها، ادعوا لها يا البنات. فاز نموت عليك، ربي يحفظك اختي. لا كنت راح نديرو واسمو حنا الكثاره الكثاره هكذا. واش تاني لقيت؟ c'est pas possible. رحت للسانسبريس وقلت لكم بلي راح ندير لكم هاد، راح ندير لكم بالك مقروطه اللوز et tout ça. والله العظيم، والله العظيم غير كيف كيف. رحت bon هذا الخبز رحت شوفوا لقيت هذا اللوز، والله العظيم غير يدير 7 pound، يدير 7 pound. شوفوا في سانسبريس 7 pound لقيتهم دايرينو clearance ويموت 2024، ماشي زعما على جال les dates، يموت 2024. voilà ها 2024. alors شوفوا لقيتو رجعوه 3.18 من 7 pound. هذا واش لقيت زوج. غدوه نزيد نوض الصباح نزيد ندي باش كي نهبط للجزائر ندي نصيره معاه، نديو العواجز هكذا باش ندير لكم تشارك العريان والمسكر. نصيره واش دير؟ روح تشارك العريان والمسكر براس ما غير نجيب لك هذا الزوج، نجيب لك هذا غدوه نصبح عليهم دوك يزيدو يحطوا. هادو رجعوهم 3.18 من 7 pound 6.99 رجعوهم واسمو. شوفوا طحت فيهم الزوج، لو كان لقيت 10 لو كان ديتهم كاع. فيهم 500 غرام صافي شغل كيلو ب7 يدلك يدلك. حنا اللوز دوكا هنا ولا يدير 11 pound او اختي، والله غير 11 pound. البارح لولا بهدلتنا، bon جبت لها السباغيتي، قلت لها معليش نديرو لك بالمقارون ما كان سباغيتي، شفتو الضربة اللي فاتت نسيت وانا ما عندي حاجة. قالت لك لا لا براس ما غير حبيت سباغيتي. جبت معايا هادو ما نحب انا غير نحب غير تاع، جبت معايا الفلفل الكحل وجبت معايا الثوم toujours en poudre. وشريت هذا اللوز باش نهبطو لميمتي، شريت لها هاد الكاوكاو، شريت لها كاوكاو grillé. alors هادو ما matériel تاع الجزائر ما يتحلوش، هادو نديهم لميمتي باش تغزغز. هي ميمتي تقول لك نحب نغزغز، اقسم بالله. وشنو دير ميمتي؟ تغزغز. alors هادو ما باش نديهم لها، هادو ما ينحلوش، نحطهم مع العسل. دايرة الهبطه بصح ما بعدت معاها والو. تعرفيها لي اختي براس ما غير دايرة غير تشري لها من عندك وتدي لها اختي. انا تاعي باينين، راني هابطة نهبطهم في يدي. تعرفيها لي اختي، انا نبعت معاك ما نبعتش اختي، انا بطلت نبعت. والبارح الاخرى فضحتنا لولو على القارص. alors راني شديت لها شريت لها القارص هايليك. ما شفتوهاش البارح على الشلاضه بهدلتنا. و les tomates bien sûr اسمو خلاص كات تاع البوايط. شكون تصرى لها كيما انا؟ انا شريت تاع بوايط كبار يا اختي، كل دوره لازم تميمتي كانت تحطو في congélateur، وانا ما نقدرش نحطو في congélateur، نعيا تعاود تكرطو وتخدم به. عندي خدمتي يطول الفريجيدير يبدا يدير لنا هذاك البيوضيه، كيما درت معاه ما حبش يتنحى هذيك البيوضيه. كل المغتربين اتفقوا على السباكيتي، هما من داك المغتربين يديروا سباكيتي بشي liquide. اختي تحاسبيني بربي عندي 10 سنين. دوك يقولوا دوك ينوضوا يسبوني. هما سباغيتي بشي liquide. اختي انا سباغيتي عندي قسم بالله غير événement باش نجبد كوكوطه ونبدا نندب على راسي، غير نحب ال four. صح دوك تشوفوا تاع ميمتي شحال شباب اختي. اخ انا تاع ميمتي قوة. وحنا الكثاره في الجزائر ما نكذبش عليك والله العظيم غير نديروه باللحم، ما نكذبش عليكم. mais كي قعدوا هادوما المرسوات هذا اللي كيدي جدهم، حنا والله غير في الجزائر نديروه باللحم. يجي بعدا يا يما كيفاش يجي بالبقري، يجي يهبل. Moi aussi j'ai acheté en tube. اختي en tube حنونتي هذوك البوايط دايما يا اختي يتسوسوا والله العظيم. وراح نديرو كيما هي. انا في الجزائر انا في les pâtes تاوعي ما نطيبهمش اختي، نرميهم direct هاك، نحط direct اختي، ما نخلي قلي مغسول تاع البارح كيما اللي طيبت به، خلات هكذا مور مصولات. Alors يا اختي نستعملهم. تموت عليه هي تموت. دوك نسيي نديرو باتقان. قالت لي ديريه من قلبك، تقول ما عبايش من ما نطيب اختي، تقول ماشي ما من داك كي نحب نطبع بصح toujours تخرج بنينه. حتى فازونتي من ان شاء الله. حنا مانيش نقرا بزاف هكذا، سنا دوك نوقف التليفون هنا. سنا نوقف التليفون هنا باش نقرا. فازونتي ام وتعرفي الكبده اللي دايرة وما طلق الحضانة. اختي ما نعرف، ما تجي ما تحكيليش على الحضانة وكاع، والله ما نعرف اختي. نعم نجرب ونقول لك، نعم نجرب، انا ما جربتش الطلاق والحضانه وكاع، والله ما نعرف اختي، والله ما تسقسيني يا العزيزة هاد الاسئلة ما نعرفهمش. هادو l'immigration والحضانه والله ما نعرف اختي. هادو كاين نسا كيجيو من الغربة يدرسوهم. انا كي تزوجت جيت بنيتي، جيت زواج والحب والافلام الرومانسية كي على بالك. انا هاد الشي كاع 25 سنة في هاد البلاد ما نعرفش كاع هادي خوشي وكاع. بصرا لك عفايس كيما هادو الحضانة وكاع انا مخليتها لربي، ما عنديش الوقت نخمم لهاد الشوفات. وراس ما غير نغسل هاد المعاناة غير قبل ما نبدا. ما نعرفش اختي جيتي لا واش من ماتش راهم يلعبوا ما تزيديليش. ورحمة الحاج ابراهيم غير راني ابسط، ما تقوليليش راهو ماتش اختي. غنحبس انا toute façon هادو تاع l'équipe deuxième تاع بوقرة ما عندي حاجة، ما عندي حاجة. وما كنتش انا هذا وين جيت من الزنق على بيها ما راكوش حيين. لازم ضحكي تعجبيني ضحكتك، ما تضحك في وقتها اختي، ما نحبش الضحكات تاع الكريدي. اختي خليني نوجد السباغيتي الجاية بنتي. شوفوا وليدي التباسه كاع تاعو ياكل ويعاود. هذا هو ال week-end عندي انا ال week-end عندي mode intime وما ياكلش فيه واحد. لا درتي له في واحد يقول لك كليت فيه مقبل، يضرب التباسه. اش تحبي؟ même الكيسان ما يشربوش في لو ما يشربوا فيهم كاع. عاودي خليها لربي وخلاص. Tu es une femme responsable. لا نقرا اختي واش قلتي نتيا. Tu es une femme respectable, tu es une des seules qui n'insulte pas dans. اختي خاطيني اختي، انا النهار بديت انت تانيك ما تخليش هادو ما اصلا قطعوا les lives على الناس بزاف. انا ما يقطعوش بيا، ما يقطعوش هاد الناس اللي كي تهضري عليهم قطعوا les lives على الناس بزاف كاع، ولاو يخافوا يديروا les lives، ولاو ما يتقبلوهمش عائلاتهم وكاع. يا اختي لازم تكوني sûre de toi، يا اختي لازم تكوني مقتنعة باللي هما لهم دينهم وحنا لينا ديننا. انا واحد ما يقدر يحبسني. Donc vraiment ما رانيش نكثر les lives parce que راني vraiment branchée مع اليوتيوب. والله ماني نحبس، هاني اللوز وجبت باش ندير مقروط اللوز ان شاء الله. هاني vraiment نهار الاثنين اليوم درت لكم وصفه لتحت، غدوه نزيد ندير وصفه. عندي قبول الشباب راهو في اليوتيوب، ربي يرزق ان شاء الله. ان شاء الله نقعد هكذا. عاودت وليت direct للمحتوى تاعي اختي بالله. يا وكاين بزاف نساء مربيات ما كانش غير هكذا عندهم محتوى بصح ما هاكي كيما تشوفينا حنا هكذا لازم الهولو كاع، ما كاش القبول بزاف، خاطر كاين نساء بزاف يحبوا الهول ويحبوا التمسخير، يحبوا التعيضير والتزبيط. هاكي تعرفي بنات بلادنا حاشا ما ستاش، يحبوا الدوسيات، يحبوا المشاكل، يحبوا المهمومه. هاكي ما يجي تحكي لي الحضانة، هما يجبدوا لهم les sujets، حضانة، الزواج، الطلاق، اني عاود الزواج او راجلي قهرني، يحبوا القهر من الاخر اختي. يا اختي يحبوا اسلوب القهر. زيد ندير زوج ما قنعونيش. عارفه بنتي تحب اللحومي. الوصفة تاع المشوك هاي في اليوتيوب، اكتبي المشوك فازو. راني دايرة احلى مشوك فيك يا فازو، فيك يا اليوتيوب. راني دايرت لك مشوك شغل راكي درتي 4 وصفات، شغل ديري غير ديري هذيك. شوفي كي لا كنتي في الغربة ولا تكوني زعما برك couple، ديري غير هذيك السنيوه تاع المشوك تاعي، ما تزيدي ديري معاها حتى كاطو، ديري معاها غير حاجة معسله، parce que اني المشوك تاعي دايرتو مشكل. سقسي البنات، المشوك تاعي عالم، راني في الغربة كاع يموتوا عليه. راني عاودنا ولينا اليوتيوب. المشوك تاعي علامة اختي. نقطعوا سباغيتي خير بحنونتي باش كي يترفد ما تتعذبيش معاه. على بالي واش راني ندير اختي، وتيمو يجيه ساهل باش ياكلو. راح نديرو vraiment في la cocotte. تكذبي دوك شو كي نديرو. علاش كي قالتها لي en anglais، قالت لي علاش كسرتي السباغيتي. دوك نوري لك على كسر باش يجي خفيف ظريف اختي. ميمتي هكذا تكسرو، ما تحطوش بالواقفه. احنا شو قراي le titre واش كتبت فيه تفهمي beaucoup de choses. ام احمد، ام احمد، يا احمد يا بعد عمري انت يا احمد، دخيلك انا يا احمد، ويخليك لامك يا احمد ان شاء الله. عارفوا تاكلوا واش تحبي وانت واش تعرفي ديري كي تلحق 8 واش ديري؟ فلوطي اختي ولا واش ديري؟ طروكسي واش ديري؟ ولا تحشري الدراهم وتفرغي الفريجيدير وتجيبي à emporter، واش ديري؟ كي تلحق عليك الوقت تاع 8. حنا الحاج ابراهيم الله يرحمه على 12 على 8 خشوع، والحاجة جميلة ما تخليناش même pas نكملوا المسلسلات. نتلاقى عاد تاع الفطور نقلوا البطاطا ونزيدو نديرو الشلاضه. حنا كبرنا هكذا، دوكا نتوما الجيل ال rapide تاع دوك ما فهمتش كيفاش كبرتو. لا عندكم حاجات واحد اخرين ديروهم à part الطياب والماكله. هذا وين الصباح وانا نزنق، شريت كاع واش كتب ربي ودخلت. المهم ما نحرمش روحي من والو. merci beaucoup عمري. شكون اللي بعث لي 50 étoiles؟ ميمي ميرسي عمري pour les étoiles، ربي يحفظك اختي. والله غير درتي بالواجب اليوم مليح ميمي. 12000 اختي بزاف، ربي يحفظك على كل حال، ربي يحفظك ميمي عمري. تجاب ربي نزيد deux tranches. انا سباغيتي اليوم راح يسموه بالدجاج، ما حاش يسموه parce que نعرفها والله غير نعرفها. هادو ما يبانو شوية صغار، هادي normalement شطيت حاجة بصح تحبوها هكذا والله. وهكذا ميمتي تخدمها. ميرسي ميمي pour les 300 étoiles، ربي يعوضك ان شاء الله. ميرسي حنونتي. سباغيتي حنونتي شوفي كي تقطعيه يجي يهبل اختي، يجي نص نص. انا ماشي موفا نطيبو، عندي قريب 20 سنة وانا نرميه يطيب في la sauce. دوك تشوفوا من بعد كيفاش نطيبو في la cocotte ونرميه يتحمر في ال four. انا هكذا طيبو بنتي زعما تكفي هادي بلا بندي الكبيرة. رامي. قالت لي ديري لي سباغيتي تاع يما. دوك تلحق تشوفوا كيفاش تقولها لكم. ديري لي سباغيتي تاع يما. ما نحبش القشبق تاع قدامي هكذا، نحب نخبي كلش. ربي يحفظكم البنات. Merci merci pour les cœurs، merci pour tout. هادوما تاع اليوتيوب جبتهم هكذا باش كي نبدا نخدم نبدا ندير لكم غدوه وصفه تانيك نحطهم هنا، ما نستعملهم. جبت القارص راني en force. هادي غدوه تسحقها ال plat تاع البطاطا تاع البارح بالدجاج برك. غدوه نجيب لها الدجاج فريشكا ونجيب لها البطاطا جديدة. ديكور شباب تاع الكوزينة. ربي يحفظك عمري العزيزة، ربي ان شاء الله يرزقك ان شاء الله وتكسبي ما خير اختي، والله ان شاء الله تكسبي ما خير حنونتي. ان شاء الله كل وحده قلبها مليح تكسب كثر، تكسبي كثر وكثر اختي العزيزة. ان شاء الله ربي يرزق كل وحده يا ربي، يرزقكم كاع من بيبانو، بيبانو الواسعة. سلام الله، كيفك؟ الفطور 12 والعشاء 8. انا زدت البيتزا اختي، ربي يحفظك اختي. حنا رانا غير انا ولولو. والله غير انا، غير انا ولولو اختي، والله غير انا ولولو. ربي يحفظكم البنات، الله يعطيك الخير، ربي يحفظك الزينة عمري، الله ينور، الله ينور دربكم ان شاء الله. ربي ينزل السكينة ان شاء الله على كل الدنيا كاع يا ربي. ربي يعطيكم ويمنيكم ان شاء الله، قولوا امين. ما احلى المي. ما كاش عمري خويا العزيز، راني خايفة لو كان يكون معاه كاش واحد ولا يجوز لي. انا توتو ما يعيطليش غير لا كاين حاجة. يا نصير انا راكي في ال live كله راهي live. انا توتو يعيط لي غير كي تكون عفسان. والله غير خويا مسكين بالك في باريس ستوت. والله انا تقلقت اختي كي عيط لي ما نرفدش. هاي جات مروان قتليني بسبونج بوب انا وراسك مروان، الله يعطيك الرضا مروان، ما تحبسيش من قتلينا بسبونج بوب. نديرو كيما ميمتيا. هكداك مروان حنونتي، هكداك زيري الدنيا ب les emojis هادوك. ربي يعطيك ما الله يعطيك النصر ان شاء الله اختي، الله يخلي حياتك ابتسامة. انا ما نملحو السباغيتي، ما ندير له والو اختي. دوكا نديرو يعجبني في ضحكتك فازة حوجي. انت خلاص concentré تي مع ضحكتي. البصله كبيرة ناكل راسها. هكذا حبيبه تاع السكر. الله الله. وراكم ماكوش ديروا في les commentaires. حيره يا اختي، ما فهمتش، وليتو تهربوا تخافوا من les commentaires ولا كيفاه؟ وليتو تخافوهم؟ كي حاسه بلي وليتو تخافوا les commentaires. غير مروانه دايرة حاله اختي، عندكم حساسية وليتو les commentaires وال partage. الله يعطيكم الرضا اختي. ما تنساوش الوصفة راني حطيتها لكم من تحت في اليوتيوب. نصفوا المقارون ديالنا، السباغيتي تاعنا. والماء السباغيتي كي تسخنوه toujours ديروا له الماء، غسلوه بالماء بارد، مليح الماء بارد. وخدتي les épices، وخدتي على les épices. زغلت. شوفوا سباغيتي واش ديروا له، تحطوه هاك وتحلوا عليه الماء بارد باش ما يتلاصقلكمش في وسط. jamais سباغيتي ما تغسلوهش، هكذا طلقوا عليه الماء بارد حبه بحبه باش ما يجيكمش ملصق. انا d'habitude ما نغليهش، عندي بزاف، mais هاد الوصفة تسحق تغلانيه. شوف شو السباغيتي تاعكم. باش يجيكم يهبل. دوك la sauce كي ياخذ البنه ومن بعد نحطوه في ال four. le sucre ينحي كاع يديك حنونتي، ينحي لك الحموضيه كيما يقولوا، باش ما يجيكش قاص، parce que على السكر حنونتي، السكر ينقص القروصيه تاع الطوماط تاع les boîtes et tout ça. قعدت شوية impossible ندير حاجات بزاف، نخلوها لل plat تاع غدوه. ونمرق نمرق ونغلق عليها. يديروا بالعاني بلي manger الكبير يتبلوكا ال live. على كل هلا معقابي فيسبوك انستغرام، بصح انا موكله ربي اختي، وانا retour marche arrière كاع ما كاش. دوك نسقسي عليها هادي تاع les emojis. صح البنات هادوما les emojis هادو يبلوكيو ال live، قولوا لي كي كثروا les emojis يتبلوكا ال live. انا بيها كان 2500 وهباط اختي، انا ما نعرفش خاطيني التحريميت والله يا اختي، غير خاطيني التحراميت. على بها ربي مهنيني recto verso، عمري ما استعملت التحراميت اختي، jamais. انا يسموني الانسانة اللي ماشي حرايميه اختي، c'est pour ça ما نعرفش يا اختي، ما نعرفش التحراميت. هكذا خلاص المرق. الله الله يا اختي التمريقه، راح نموت ونعرف خويا عيط لي يا اختي، راني حاخه. نزيد لها شوية la sauce الماء، خد فوق لي اختي. le sucre يا حنونتي، علاه le sucre يا اختي، شتي كيفاش يقولوها يا ربي، هو ينحي واسمو ينحي لك يا ربي يا ربي يا ربي. شتي les acides، les acides كيما هذيك زعما تاع تواسي وكاع تصرالك، هو السكر ينحي les acides حنونتي. قال لك les emojis بزاف، قال لك يبلوكي ال live يا اختي، ما على باليش هما على كل حال هاد الناس كاع عصابة عصابة، راهم كيما يقولوا يدوروا فتش. انا علما حاجة ما تاثر عليا في هاد الدنيا، انا طيابي كنت نكمل ومن بعد نزيد عندي، لا حبيت ندير live نزيد ندير، ما نحبش ندير ما نديرش. حي انت يكسروا راسهم معايا في باطل، يروحوا يبلوكيونا في اليوتيوب، دوك يروحوا يديروا كاش عفسه في اليوتيوب. انا عكابي زادوا جاو حتى في انستغرام. الحموضيه oui عمري. ينحي الحموضيه حنونتي. ها خلاص راني غلقت عليه، دوك دقيقة صار واجد. نحطو سباغيتي مواعني غسلتهم. فازو ربي يحفظ لك الميمتك ان شاء الله، امين يا رب العالمين. لا لا ما يبلوكيش، بالعكس يا اختي انا والله ما نعرف حنونتي، راهم يقولوا باش نبلوك. ما اختي خليني منهم، انا خليني نمشي بنيتي، ماني حابة نتعلم والو. كان عيني نتعلم لو كان اني درت les admins ودخلت في دعاوي الشر تاعهم، بصح انا خاطيني كاع. انا باش ما نرقدش على جال الفيسبوك ولا على جال المشاكل، غير نروح ندير رديقه في روحي. انا لا ما رقدتش، نرقد غير باش نمونطي، باش ندير المونتاج تاع اليوتيوب. عمري ما رقدت، ما رقدتش على جال مريضه بالفيسبوك والانستغرام وداروا لي وفعلوا لي. بعيد الشر اختي، نجيب الهم، نجيب الهم العمري. لا عليا اختي الملايين وما هبلوناش. كي كنا نتقاسموا في الورث وما درناش هكذا، نهبل انا على الفيسبوك. بعيد الشر. الحاج ابراهيم كي كان يقسم في الورث تاعو الله يرحمه ورضينا بالنصيب. جينا دوكا على الفيسبوك ما نرقدش ونقعد نعساي بلوكات، سينيالاو كل سمانه يسينياليو، قلبناها محتوى وخلاص. اسم لي ديليس يقعد يدور بربي ان شاء الله، واللي ينوي نيتو على بالو ما تخرجش فيه، تخرج في دريه دريتو. حنا هكذا علمونا، اللي يدير الشر يلاقي الشر، غير ما تخافيش. راهم يصبروا في روحهم ما يصرى لهم والو، بصح يجي نهار ما يصرى لهمش ليهم تصرى الدريه دريتهم. حنا les pâtes تاعنا راح يطيبوا. ها اختي ها شفتوه ال crème caramel، كاين بزاف اللي داروا. اختي انا ما نديرش، شوفي ندير ملح، فلفل كحل، ندير فلفل دريس parce que هي ولا بابريكا حنونتي، وندير les herbes de Provence، وديرت الرند، الرند يلعب les feuilles de laurier، و bien sûr لا عندك le thym، لا ما عندكش les herbes de Provence تقدري ديري اوريغانو، تقدري ديري الوسمو، c'est l'essentiel اختي. هادو ما ديري فيه والو. سباغيتي حنونتي، ملح، فلفل كحل، والوصفة تلقايها في اليوتيوب. اكتبي سباغيتي فازو يخرج لك في la cocotte، بصح في اليوتيوب درتو باللحم parce que هو الكثاره يندار باللحم، خصك كي ال veau، كي الغنمي يجي يهبل بالغنمي تاني، الغنمي وقاعد كيجي يهبل اختي. ما بقاش دوك غير نرمو الوسمو تاعنا ونبيصلين عليه. كوزينتنا راهي نقية، كلشي راه في بلاصتو، نبيصلين عليه اليوم. كملنا، مازال دوك نحطو شوية في la sauce يطيب لنا la sauce مليح. راني غلقت عليها هنا. ها دوك تبدا الدور. هاني كملتو. شوفي كي تحبي ديري حاجة بصح باتقان اختي، مش obligé غير برك. واش بك اختي مروان، واش بك اختي؟ انا خاطيني هما قالوا بعتينا تاع الضحك، لكن تبعتي لنا سكاي فيس. واي سكاي فيس حبيبتي، واي شربوا الماء بزاف يعاونكم ال digestion. parce que دوكا ضربت انا واحد les cookies مع واحد des glaces وكاع، راني سكتو برك. عليه افضل الصلاة والسلام. C'est vrai c'est vrai. لا بعيد الشر يا ربي على الكمون، حين ندب ما حنانه. لا لا اختي الكمون ما يندرش اختي في les pâtes jamais. انا قلت لكم اللوز اللي شريت نخليه هكذا مقابلني، شهاديه ندير مقروط اللوز. الحمد لله قالت لي بالفرماج، انا ناكلو بالباشكيري. لا لا حنوتي درت له الزين ولا غير الصباح. روحي شوفي ال live تاع الصباح تشوفيني بلي درت لكم live، خرجت من la douche. شعري ما راهوش مسبك حنونتي، درت له الزيت تاعو Kérastase، دوك يبدا، انا قبل ما نبدا ال live درت له، دوك يبدا يواسي روحو حنونتي. شعري مشبك مسبك، خسارة عليك، دوشت الصباح. ها حنونتي، حنا كيما نغسل شعري trois fois par semaine، لحمي يتغسل كل يوم. Oui، شوفي انا تاع اليدين عندي في الكوزينه، مرت تهضري على السباك، راني دايرت له الزيت تاعو كي ينشف دوك يولي يهبل للجبيد، تبان بنينه. دوك تشوفي اختي كيفاش تبان مع السلعة، يجي هايل يهبل. ديروا partage. لا لا، jamais الكومة بعد، بعد الشر يا ربي. سباغيتي بالكمون حي نندب، خبره الصمه ما نزيد نطيب، خا نندب على سباغيتي بالكمون اختي. لا لا اختي، لا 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 لا، نزعف سباغيتي بالكمون او تكون فاشيك. ها اختي كمون علوبيا، هي يما علوبيا بالكمون، جاب ربي ما ماشي غدوه، يما علكم اللوبيا يما. قرنفل بعد الشر والو اختي. لا لا، زيدي قولي لي راس الحانوت. نتوما عباك وشنو هو ال grand problème عندكم في الطياب؟ حرم الحاج ابراهيم الله يحفظ، غير les épices، التوم، oui التوم oui، pourtant طلاين بزاف يرموها لك هكذا مقطعه ويبداو. كاين انواع بزاف تاع les pâtes. تعجبني اختي، هي مريضه ما تعرفش، قالت لك صعري اختي لازم. كيفاش نبعث لك يا اختي؟ كيما تحبي اختي، تدخلي تعلمي وحدك وبعثي نجوم، t'es pas obligée. لولو بنتك مخطوبه تسنى في النصيب مازال. واش راكي طيبة؟ راني ندير سباغيتي. يعطيك الصحة على ربي يحفظك اختي العزيزة. طلع لي في راسي هذا لازم يتخبى، نخليه هنا pour l'instant. شفتو عاود دارت البارح، دارت تاع الشلاضه وخباتهم، بعد ما دارتوش هنا، وهذا دارتو هنا وما رجعتوش لبلاصتو هكذا. هذا خلا لولو، يا لولو الصغيرة. Voilà، alors هادو نحطوهم هنا. خربيليش يا يما كيفاش هو يريح، يا يما يا يما يا ميمتي العزيزة يا ميمة. هادو نخلوهم هنا باش تيجي نقسم القمر، انا نصي وانتي نص، تيجي نقسم على الشجر عارفين اسامينا وبس، تيجي نسهر كل يوم ونسحر النجوم وندوس على الهموم علشان ننسى القدر، وندوس على الهموم علشان ننسى القدر، تيجي نقسم القمر، تيجي نقسم القمر، تيجي نقسم القمر، انا نصي وانتي نص، تيجي نقسم على الشجر عارفين اسامينا وبس، تيجي نسهر كل يوم ونسحر النجوم وندوس على الهموم علشان ننسى القدر. يا وليد توفيق انا داخل قلبك يا وليد، انا دخيله انا شو بحبه انا، فازو نحبك العمر والكبده. ها لا لا ها لا لا، ما تبعتيليش النجوم حنونتي، ديري partage لل live باش يمشي اليوتيوب تاعي، الدنيا وما فيها اختي. ما تبعتيليش النجوم اختي. كثروا les j'aime البنات، كثروا les j'aime، الله يعطيكم الرضا اختي، كثروا les j'aime اختي، وكثروا لنا les j'aime وكثروا ال partage. قولوا لي اني بارطاجيت، توحشتها هازو اني بارطاجيت. تجي زهية تيجي نجوز في السر، تيجي نتزوج في السر. زهية اختي روحي تزوجي في السر ولا تزوجي في الاعلان اختي. هذاك الشيء شغلك اختي. انا نحب تجيني قسيم القمر، انا نصي وانتي نص. انا نحب عيشة القمر اختي. تجيني قسيم القمر، انا نصي وانتي نص. تيجي نقسم على الشجر على فين اسامي. نهار ديت له سمايل هذا وليت شوية الثلاثة. اللي تجي على تعليقي ام كلثوم، ماشي ام كلثوم اختي، والي توفيق. كملتي عليهم يا دلالي واليوم الحكومة يا دلالي. شوفوا داك الحطه اختي، اختي سايس سايس اختي سايس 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 سايس. واش راكي؟ والله غير السؤال عليك رشيده. ما كاشهم les jeunes اليوم كاع يتكراهم مع les matchs. الحمد لله يا ربي، ربي هناني منهم les jeunes. قهرتيهم انا يا دوخيتهم انا شحال نحبكم بصح يا اختي، والله غير نعشقهم amour، نعشقك amour يانا. نتوما خليكم في السر وحنا خلونا في الدنيا يا لالا. Il n'est jamais trop tard pour bien faire يا الحبيبة. انا حابة ندير شوية بوتوكس هكذا، راح ندير شوية تجاعيد نجعد خوك شنو وليت، نقول لهم يطلعوا لي شوية عيني هكذا يعاودوا يرجعوا كيما كانوا. انا خديت، قالوا لي كاين واحد clinique في الجزائر هايلة، انا وصيت اختي دلالي دولي rendez-vous، راح ندير من بعد نوريها لكم في Alger. راح نروح ندير شوية شد. نبكي على الزهر اللي ما كاش، اللي ما كاش، ولا على السعد اللي خايني، ونبكي على الحبيب اللي راح ما ولاش ما ولاش. سلام فازو، سيت ال flan ديالك جاني top، ربي يحفظك. برافو فازو pour la recette de flan. ربي يحفظك اختي، بالكم ما ديروهاش يا العسل يا الكبده. فازو انا والطياب، واش الطياب اختي؟ انت راه ماما جيتي محرشه اختي، والله غير نحبك قتلت فيهم. اخ على زهيه اختي، انت قلتي تجيكي تيجيني تزوج في السر اختي، ها تزوجي في السر اختي. ها اللي تقعد لي تدير حاجة في السر تقعد حياتها كاع في السر. اللي يدير ولا اللي يدير في السر يقعدوا حياتهم كاع السر اختي. اختي حنا نحبوا النور، النور اختي. الزواج راه وشنو يقول لك؟ يقول لك الفرح يسبق القرح. اختي لا درتي حاجة كيما هذه في السر عرفي بلي حياتك كاع راح تجوز قرح، لانه ربي واش قال لك؟ قال لك الفرح يسبق القرح. هاي جات بنتي هاكي تسمي، وهذه في خاطر اللولو، وهذه في خاطر. جبتي لنا اختي، جبتي لك مزعبه. اي والله غير شريت سباغيتي اختي، شريت والله غير شريت. مسكينه لولو زاد جابت سباغيتي مسكينه. شفتي شحال بنينه؟ انا جبت السيون في ال four عمرته البجات ما حباش، رميناها الصراحة. قالك disgusting. شفتي وديروا هذيك. وعلاش يا بنتي؟ على روحتي كسبتي عارفه يا معلم. انا عجبوني البارح سخونين، انا هبلت عليهم سخونين. حبي غير تسبينا انا ما فهمتش. شريتي هادو كاع اختي باش نرميها les pâtes لداخل اختي. انت قلتي les pâtes تاع الحاجة، الحاجة هذه هي les pâtes تاعها. معليش ديريهم حبه بحبه parce que خلاص راهم مدكسين. يا لولو يا لولو، ها اش بيها؟ كانت فارغة هذه. دقت هذيك الطرف تاع 3 تاع الصباح وتحطيت في ال micro-ondes. عجبتني ولا غير كليتها؟ يا سلام على حبي وحبك. قولي لهم السلام عليكم. قلت لهم السلام عليكم. يا السلام على حبي وحبك، سعدي ومكتوب لي بحبك. انا يا غزالي انتي 2 hours ترقدي وانا نرقدي حبيبتي. لا لا راهي علاه تنوضي على 10 تاع الليل 26 بنتي. نوضي لي والله نوضي لي. c'est quoi ما كنتي بكري اليوم؟ 7 ما حسيتكش انا كنت وخدتي واش نقدك على 5؟ مسلسل. ها وختي قتلوها المسلسلات، ها وختي. انا كيما نقول انا يا اختي، انا pour moi الفرح يسبق القرح اختي. خليكم انتم الزواج في السر اختي. اذا قتلك خليكم عايشين في الظلام كي الخفافيش. المهم يا سيدي خلاص، هي سقسات وانا جاوبتها. قالت لك حنا نتزوجوا في السر، قلت لها خلي الزواج في السر تعيشوا كي الخفافيش، كي الخفافش. لولو برا السما غير راح يطفى. ديمو روح جيب لي ال chargeur، دوك يقول لي leave me alone. ماريا ماريا اوه الغنى تاعو نسيت لو اسمو تاعو. غلقت جري، غلقي الباب، حطي روحي. ولا غير حتى حنا درنا سباغيتي بصحتكم عمري. دوكا يتجمر هكذا شوية ونرميه في ال four، يكمل طيابو في ال four. لا لا ما يجيش باللحم الرحي هذاك bolognaise. قلت لك كاين انواع تاع السباغيتي، هذاك ترى يجي بالدجاج واللحم، اللحم غنمي ولا بقري يجي يهبل. هذا ب les morceaux تاع اللحم كي تحطيهم دوكا وترميهم في ال four يجي عجب. الصوص بصل وطوماطيش والرند و les épices اللي قلت لك، ومن بعد هذيك ديروه لو كان يجي ب la viande encore mieux. اللحم كيفاش طيب معسله، كنا نديروه كثاره في les vacances، في البحر، في جيجل، la cocotte هكذا، تاكليه عينيك مغمضين اختي. الوصفة في اليوتيوب حنونتي، يعني كتبت لكم الباكيتي تاع ميمتي، درتو في البدايات كاع. بداو يجوز الدجاج يصحاب بوزلوف. هو هكذا، ومن بعد هذيك تحطوه في ال four يكمل طيابو. خدو كيفاش يتجمر في ال four la cocotte. وقلت لكم بالدجاج يجي هايل، وباللحم encore mieux. اوه درتها معمره مليح. شتو البنات هكذا ترديروا السنيوه هكذا ومن بعد ترموها في ال four. البن نور الهدى البنا كل تم ربي يحفظك حنونتي. هكذا شفتوا كيفاش يخرج هكا هكذا البلاطو تاعكم، ومن بعد غطوه هكذا غير بال papier cuisson. ومن بعد يبدا جق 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 في ال four وياخذ. بعدا كي يكون ال four تاعكم على بالكم chaleur tournante، او خدمة خدمه. نحطو في ال four، راني شعلت ال four déjà فوق وتحت، وخليه يخدم خدمته هكذا سنيوه للفم كيما يحب الخاطر. الدنيا تزهى، الدنيا اي تزهى، الدنيا اي تزهى، ماناش ملاح ماناش ملاح، قولوا ما راناش ملاح. لو الشبكة يا راحموني فازو شاقة فيكي، كوني ديري live وتسكتي وحدك، ودرك وليتي تهضري معنا وتزيدي تزوقي علينا. يا مقلوعة كي كنتي فازو شتافي شطافي كي كنتي شطافي شطافي فازو كي كنتي ديري live وساكتة وحدك، ودرك وليتي تهضري. شفتي اختي وليت نهضر معاكم. اي اختي اليوم اللي وصفات bien sûr تضربي لتما اختي تحيري. وعلاش انا ماذا بيا تقولي لي ياسمين ماجدة تاع صاحب قشي قش. فكريني اختي كي وليت نهضر ما كي نطيب اختي راني نستنشق الهواء. فازو هي فازو، رانا اجوتينا اليوتيوب من تحت. ويا جاسمين انتي والعصابه تاعك روحي ضربي طلع. ها حنونتي يا حنونتي يا نويا، هادي الوصفة تاع يما. شتي علاش راني نهضر ونشرح؟ ها هو الشي في راسي اختي راني ندير فيه، هذا كاع كود. هذه الوصفة تاع ميمتي تاع يما يا ياسمين، على بيا راني نعطيلك فيها بال détail. يا نا يا نا مازالكي صغيرة عمري وجي عليك، مازالكي صغيرة عمري مولا تزلنا. هنا ويا نا انا نحب الناس اللي يخرجوا طاي طاي. عندك حاجة عندي قوليها لي، تخرجي لي طاي طاي نفهم، ما تخرجي ليش طاي طاي ما نفهمش. انا من صحاب الطاي طاي، خرجي طاي طاي نفهمك خير. تفهمي شنو طاي طاي؟ يا والطاي طاي يا وفازوا بس والاخر خس. نغسل الموان تاعي انا ما نعطلش روحي كاع. صحتكم فازوا الله يبارك. tu es belle merci beaucoup ma chérie. يا ونسيتي يا فازو، انا ما ننسى والو، قلبي كبير اختي. القلب ابو وليدي تعيش. ايه ها قاعد شبع هذاك الشيء اللي راك تاكل فيه الحلويات، صح ماشي la faute تاعك، la faute اللي شرالك. نحي يدك نحي يدك نحي نحي يدك. ويانا طاح قلبك بيع ودك شوفي الشريم. هنا ويانا الله يا رب يهدينا ويهديك مريومة حبيبتي، يا الحبيبة يا مريومة يا مريومة. البارح درت لكم تاع يا الجزائر يا العاصمة، واش درنا في الانستغرام البارح؟ درنا ختمناها مليح. يا الجزائر يا العاصمة سومت قيمتك غنى. روحي سمعي الغنية تاع مسكوت تفهمي beaucoup de choses. يا الجزائر يا العاصمة سومت قيمتك عظيمة، حبك في قلبي ديما إلى يوم الدين. فسدوك اللي ما عندهم قيمة وكيلهم العظيم، فسدوا بلا سيدي تاع البيت. أنا يا حبايبي صراحة مانيش حافظتها. المهم تاع قولوا لي يا سامعين ريحة البهجاوين، قولوا لي يا سامعين ولاد العاصمة وين. روحوا يا الجزاير على ميدانها، روحوا يا الجزاير مسكينيني. ما تنساوش عقلي وتحت ها حي عليا وانتي لا لا ها لا لا. ها انتي لا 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 وما عندي زهر معاك. يا لي يا لا ولد حد عليا. حني حني ايمان شحال سخون، انا نموت على السخانه. الماء لو كان ما يكونش يشوط نموت على التشواط، نحب حاجة سخونة اختي. شكون اللي تحب كيما انا السخانه؟ يا ميمتي يا ميمتي يا ميمتي يا ميمتي يا حاليا وانتي لا انا ويا مازلكي صغيرة عمري يجي عليك، مازلكي صغيرة عمري ولا تبنى غير مازلكي صغيرة عمري يجي عليك، مازلكي صغيرة عمري. حبي حبي ليها الله يا لا الله يا العالي الله يا العالي يا والفور تاعكم دوكا المقاروني راهو يتعسيلي. يا لا يا لا لا يا لا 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 شحال سخون يا بابا يا بازوحك. ذو هكا يغسلو مع هكذا يغسلو اختي غير الماء غير الدنيا. ارواحي عندي لي ارواحي اختي، هكذا يغسلو ناس قرعه produit نحط اختي. يانا ويانا على مولات الخانة، ها حوجيانا ها حوجيانا طبق العبيد هولي عندنا وين تهربي جايبك في الزدرة يا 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 لا لا. شحال الساعة عندنا؟ 8 اختي. يسمعني حين يراقصني كلمات ليست كلمة التبدير تاع المصوبيت يا اختي. البلاد بلادنا ونديرو فيها راينا، البلاد بلادنا ونديرو فيها راينا. لامان يا لامان العجايز غارو، لامان يا لامان. حبي المهم les pâtes يطيبوا الله الله اختي. اخ وصفاتك ولا اروع. Merci ma puce. اختي نستناو les pâtes تاعنا يطيبوا، نروحو نضربو دار الانستا، نسمعو شوية موسيقى اختي. نسمعو موسيقى حابة نضرب براس ما غنضربو بالخبز. نضربو بالخبز اختي، نضربو بالخبز ما نقدرش. شا قال لي وقلت لك الجو شعري تاع بركوكس اختي، بقى ما شي تاع بركوكس. يا اما كيفاش يخرج مع السل دوك يا اختي. الله يسلم ايديك يا لولو اختي. حبيبي الغربة ضواحيه ويا غير حصلت بيه. طب الهوى يا حبيبي، طب الهوى وآه من الهوى يا حبيبي. أنا سواح، أنا سواح، سواح، أنا سواح، أنا من الغربة سواح، أنا سواح، سواح. تهضروا ما تحاسبوا في الدار اختي، خليهم يحاسبوا الغدوه اختي. مرض السكر يجي ليهم ماشي ليا اختي، خليهم يحاسبوا الغدوه. وانا والله ماني سامعه، يحاسبوا في الماء ولا يقعدوا. يما يما، انا ما عنديش اللي يحاسبني، انا المعلمة اختي. يا حي عليا الملكة طنط كان يخلص فيها، ما عندها حتى حاجة عندي. الملكة الملكة الملكة، ها الملكة. انا كملت اختي. خرج ليا نرجعوني في الزرق. بر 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 بر. هروحوا واش راكم تحكوا؟ اسنا نحط هذا التليفون يشارجي. اسنا نروح لل chargeur دقيقة. حبي يا مقاروني. Single single اختي single. لو كان جيتي تعبدي ان شاء الله اختي نعبدوه كيف كيف اختي. مانيش شتي راكي تعبدية وحدك، وحنا ربي راه رازقنا. تنخلعي تنخلعي ربي كيفاش ماناش نعبدو فيه ورازقنا الحمد لله اختي. ما نشكوش كاع، انا ما تسمعينيش كاع نشكي، عمري في حياتي ما شكيت اختي. تحيري ربي كيفاش حنا ما عرفناش نديرو راه رازقنا والله. تنخلعي اختي كي تقولي لي روحي عبدي ربي وكاع لي انت في ميزك مانيش نعبدو رازقني. تنخلعي تقعدي غير تخممي، تقعدي تقولي اين العدل. شفت وليدي يجي ينحي سروالو تحت الطابله، تقولي اين هو العدل؟ كيف هذا يا الله؟ انها انسانه لا تعبدك وترزقها، كيف هذا يا الله؟ لا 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 يا الله. قالت لي بنتي نوضيني على زوج السوايع، كيف هذا يا الله؟ هي لا تعبدك وترزقها يا الله، ما هذا؟ حقوق النشر وحدود الرزق. كيف هذا يا الله؟ كيف هذا يا الله؟ نحطوا السنيوه هنا. كيف يا الله؟ يا كيف الله يا الله، كيف هذا يا الله؟ لماذا يا الله؟ أنا عبدك، أنا أعبدك يا الله، أعبدك يا الله، كيف ترزقها؟ لماذا؟ لماذا ترزقها ولا ترزقني؟ لماذا يا الله ترزقها وهي لا تعبدك؟ كيف هذا ولماذا هذا؟ كيف تعبدها وهي لا تعبدك؟ كيف ترزقها يا الله؟ فازوا. لا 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 خلاص طيب واجد اختي. طيب غير السنيوه. لماذا والخبزه ويسخن؟ فازوا القعدة bien sûr اختي. شوفي غير ال matériel هادو ما تاع ميمتي شريت لها. تحب الكاوكاو وتحب تغزغز. هادو ما شريتهم لشعري اختي، شعري كي يكون زيت نحيلو الزيوت. يا شريته وبعدا هذا اختي شريتو les trois شابين. هذا للشعر اختي. اليوم هادو ما شريتهم هكذا. اليوم نهار ال cosmétique. شحال توحشتو مرة. هو اسمو مزاج كاع بان واسمو cosmétique. انا وراسكم فكروني فيه يا ربي. واسمو هذاك اللي كنا نعيطوا له cosmétique. يا ربي والله غير نسيتو البنات. وسموه لي تاع cosmétique اللي كان يدخل عندي في ال live يا عمري. شوفي انت باش نديرو فيه وتجي اختي باش راح نعد اختي راح يفوت عليا حتى انا راح نعجوز. وشريت les shampoings لوليدي مسكين انا حسيتهم سالو يا اختي. انا حسيتهم بالما اختي منين؟ علاش مشمخين؟ سي بسم الله الرحمن الرحيم اختي، بسم الله الرحمن الرحيم يا اختي. منين les shampoings تاع وليدي؟ خو هادو ما dry shampoo مليح للشعر هكذا كي يكون لكم زيت ديروا له هكذا وطلقوا جدو. شوف كيفاش يديروه مليح. جبت ثلاثة اختي، وين جبت تفرغهم لي تكملهم لي. هاد الخطرة ما تمسوش كاع dry shampoo تاعي. فازوا الموت عليك يا عمري فاطمة مسكينه حنونتي. عمري يا عمري عمري. ديروا partage البنات، ديروا partage. ملي ما شاف السباغيتي تاع امي شوفوه من بعد. امي ثم امي ثم امي لاخر يوم في عمري. امي امي امي، لاخر يوم في عمري. والله غير حسين cosmétique يا عمري. يا خو على ال cosmétique، والله غير حسين، حسين cosmétique يا عمري. والله غير يضرا لو يجي مول ال cosmétique. خليهم هذوك تاع الانستغرام يحبوا يموتوا على الشعور، يموتوا على ال cosmétique. والله غير نموت ونعرف علاش هو مشمخ. انا curiosité هذا الجوعي ما حبيتش نسي خوتي. امي حسين، والله غير حسين cosmétique نستعرب. سامح قالك حسين، هم كاع يكتبوا حسين. يتحرق سباغيتي ويتجمر في ال four. انت مهبوله، قالت لي تحرق سباغيتي. انت مريضه اختي، حسبتيني من هذوك المهبولات يا اختي تتحرق لهم الماكلة. jamais اختي، انا الماكلة ما تتحرقليش. اذا البوراك عمري ما حرقته، نحرق الماكلة jamais اختي. بو عليا هكداك نغلق la page، نسمي في روحي les délices de فازو، نحرق الماكلة بعيد الشر يا ربي. سنا نحط شوية، نروحو نسمعو موسيقى شوية، نتلاقاو من بعد. نروح ندير شوية موسيقى اختي. اختي اختي نروح نسمع، نروح نزهي روحي شوية اختي. من الصباح وانا لاصقه فيكم كسا dégage عليا، راني قعدت اليوم بزاف. وش به هذا؟ لا لا مليح. انا كملت اختي، شوفي الترتيب والطبخ اختي، كملت كوزينتي تشعل داري هكذا راهي تشعل اقسم بالله لوكس. اختي مسكين، لا جبت له les shampoings تاعو مسكين. شحال نكره كلمة مسكين. وش بيه مادام ما حبش يشعل؟ بسم الله الرحمن الرحيم، قولوا بسم الله الرحمن الرحيم. Ça va، لازم له مسحه، والله غير لازم له مسحه. هذا سيرتي متعلق الفوق. الخفافيش. Musique direct، musique. اروحوا نبداو بشيرين. تهلاو في روحكم، نتلاقاو tout à l'heure. ما سناو مارك تبعت لنا publicité وحده، خليهم بعدا. صبري انت يا شيرين direct ولا ندير لكم اليوم ندير لكم انستغرام، ديروا وائل جسار. صبروا دقيقة، دوك نديروا وائل جسار. ما كان حتى واحد اختي، رانا غير انا ولولو، وهي طلعت ترقد. فازو شحال نبغيك اختي. الدين تاعنا ترغيب وليس ترهيب. اللي يصح مش هكذا جماعة الجنة، اللي ينصح ماشي. نندب عليها، ما نقراش ما بالي message تاعها، نندب عليهم. هذوك يجوا ينصحوني يروحوا ينصحوا عمرهم، داخلين هنا مسكين مكبوتات من جميع. وحده تجي تنصح في الوسم ومن بعد تروحي تلقايها في ال site تاع مسلمة. كي نساكي الرجال الصلاة وال vice، ومن بعد تلقايهم في les sites. حاسبيني بربي عمري ما نعرف ندخل للمواقع. تلقايها تجي تنصحك هنا ومن بعد تروحي تلقايها في ال site تاع مسلمة، تبات تقصر مع بولحيه. هيا dégage عليا اختي. وهذاك ليلة بعد نهار قال روحي روحي اختي لل site تاع مسلمة. اختي روحي قعدي زيري زيري مليح بالاخلاق، نصحوا بعض، نصحوا بعض. وكي تلاقاو في دار وحده كولوا بعض، هو يولي يعايرك وانتي تولي تعايريه. تحيري الراجل اللي يروح زعما يقول لك يحوس على مرا في المواقع، ننخلع على بالك واش لحقها للمواقع. كانوا ناس زمان يقول لك نسا يروحوا يخطبوا هدي في الحمام، هدي في هدي في هدي. دوكا ولا في المواقع روحي كابتي اختي، يساومها مليح وحده وديها، يتساوموا في المواقع. مشيت تلعبي روحك تجي تنصحيني، روحوا نصحوا بعض. هو ينصحك وانت نصحي، قولي له انت نحبك دير لي هكذا، ويقول لك نحبك ديري لي هكذا، ومن بعد تتفقوا وتزوجوا. انا ما عندك حتى مصلحة معايا، كاين وصفات درتهم لك هكذا تروحي تشوفيهم في اليوتيوب وحكايتكم خلاصت. جاية تبصري فيا انا تنصحيني، قالت لك تنصحني دي مريضه. حنا والدينا بكري كانوا ينصحونا ونيغوسيو. حنا والدينا بكري زمان ينصحونا، حنا والدينا بكري ينصحونا وما نتقبلوش نيغوسيو. خلي نتوما، انت مريضه اختي، هيا dégage، خلوني نروح للموقع مسلمة يستناو فيه. نروح راس العزيزه، غنجيبكم بالوحدة. موقع مسلمه، الرجال المكبوت، الراجل المكبوت اختي يدور في المواقع. قال لك الراجل يحوس على بنت الحلال كاع يعفسوها له، اختي تسقط روحها بيا. اذا عمرها تولي له مسلمة في دقيقة. وحد ربي ان شاء الله، واحد ربي، واحد ربي. تضرب لك موقع مسلمة تعرفي تريقلك مليح خو، تجيبك ترجعك طيحك طيحه روس. بعد هذوك مساكن اللي جديد ما يعرفش الفيه خو. والله ما عاد القصره تاعنا سباغيتي كي وجدت ان شاء الله نتلاقاو. سمحوا لي خياتي، بقاو على خير والله.